الذين آمنوا وكانوا يتقون ألا إن الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم الله قم الليل إلا قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا نصفه
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم وأما
صدق الله وصدق رسوله